السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فارس من قناة فارس HD، واليوم عندنا سحاب كذا، سحابات ونزل علينا مطر، وهذاك كل الموية حق المطر، وجاء شكله يمطر الحين. أصلا مطر وتبلبل ملابسي، شو بلبل هناك وهناك، وحتى شوف المطر وسخ شو اسمه هذاك التربة هنا، وبعدين وسخ حتى كمان هناك في الزوة. أما الشمس هذه هي الشمس، فيلا مع السلامة.